قدامهم نهضر على سي ميمون، راك جبت الاحفاد تاعك باش يشاركوا في الحصة. شكرا. بسم الله الرحمن الرحيم. بمناسبة 5 جويلية نرحموا يعني على شهداء الابرار اللي بفضلهم اليوم رانا سعداء في هذه الارض المباركة. اولا انني سعيد جدا سعيد بهذا الحفلة نتاع يعني جيش الرحمة، وانا فرحان سعيد وراني بحفايدي يعني وليداتي وليداتي باش نغرس فيهم الروح نتاع باش تا هما يدوروا الروح تاعي ان شاء الله، باش يكونوا يعرفوا بلي جدهم ان شاء الله كان يسعى في الخير، باش نعلموا ولادنا على العمل الخيري. وشكرا. من هذا المنبر نعاود نزيد نحيي كل المحسنين اللي عاونونا وكل حسين. من هذا المنبر نزيد نتحيي للجاليه اللي في الخارج اللي كنتوا تعاونوني، واللي كاع القطر الوطني كاع اللي كنتوا تساعدونا. بارك الله فيكم والله يجزيكم خير على خير ان شاء الله. كي سموك؟ ها؟ كي سموك؟ سمرة. اسموني سمرة بالخال عماري. سموك بالخال جميلة. هذا السي ميمون، هذو الاحفاد تاعك؟ هذو الاحفاد تاعي، وراني نصور ان شاء الله وباش نغرس فيهم الروح التضامنيه ان شاء الله، باش يعرفوا بلي جدهم، ان شاء الله، ونتمنى لهم ان شاء الله ينجحوا في الدراسة نتاعهم، ويكونوا ان شاء الله يتبعوا الخطة تاعي.